أنها لا تحدد الفضاء المكاني الأول، يعني ليست توجد أي إشارة على أنها تكون مدينة في تونس أو في حين أنها عندما اختارت التنقل إلى الخارج تحدثت عن مدينة خليجية ولم تذكرها بالاسم، في حين أنها ذكرت مدينة باريس بالاسم. يعني ثمة أماكن صرحت بها وثمة أماكن لم تصرح. إذا كانت الهجرة إلى مدينة الخليجية صفحة 67. وفي هذه عرفتنا إلى قضايا نساء المهاجرات وما تعرضنا له من مشاكل في البلدان الخليجية. كانت وصديقات الهجرة يحاولن مواساتها لما تمر عليها أزمات مرة فتنزوي وتنطلق في حوار وهمي يتناهى إلى مفاهيمهن. إذن يمكن إجمال قضايا الإنسان الفرد إلى العلاقات الأسرية، إذا فقدان الأم أو الأب، المسألة القيمية التي ركزت عليها وهي مسألة الكرامة والحرية، المسألة العملية إذن القضية العملية بخصوص الهجرة والحق إذن أو الذاتي والذي نذكره الآن وهو العزلة أو النظام. ثم في الجانب التربوي ومهم جدا تعرضت إليه وهي مسألة تدهور التعليم في تونس، ثم على المستوى السياسي العمل السياسي. في إذا ننتقل للقضية الثانية وهي قضية مجالها المكان وتعلقت ب يعني لفظين وهما الأرض والوطن، ولكل منهما دلالته سواء كانت سياسية أو ايديولوجية. إذن أول القضايا هي التعلق بالوطن، نلاحظ نفسنا في تعلق الناس بالوطن. الوطن عجز عن خطي حبلها السري وظل يهدف إليها يضمها من حين لآخر كأنما يتزود من محروقات نادرة لا يمكن أن تتوفر إلا في الوطن ولا يمكن للحياة أن تتواصل بدونها. سأسرد بعض القضايا ثم أتوقف عند القضايا. ثمة مقارنة بين الريف والمدينة، لا شك أنكم حينما استمعتم إلى أديبتنا لديها نفس رومانتيقي مهم خصصته في المجال الطبيعي وجمال الطبيعة أثر فيها وأثر في كتابتها كثيرا. ثمة مسألة أخرى وهي أن الأرض معطاء في حين أن الإنسان يلوث هذه القضية الموجودة، ثم أن الأقلية هي التي تستمتع بخيرات هذا الوطن في حين الأكثرية تنعم بالفقر وتدخل في حلته. وحينما ذهبت إلى مدينة خليجية رأت أن الاستمتاع بالنفط هو نفسه الأقلية هي التي تستمتع بفوائد النفط. ثمة قضية مهمة أراها أنها عرجت عليها وأثرتها مسألة قضية المياه التي أصبحت اليوم شغل شاغل. لا أدري متى بدأت كاتبتنا الكتابة هذه القضية الآن أصبحت محور قضية المياه التي يعني وذكرت أن مياه مجرد كيف روضها الإنسان وكيف حولها إلى الوطن القبلي. وآخر قضية هي التفوق في الغرب والتخلف في الشرق. هل يعني تفوق الغرب هو هذا معطى بديهي؟ لابد الغرب أن يكون متفوقا، وهل الحتمية هي التي تكون علينا للشرق؟ صفحة 105. كان يزال كثيرا ما يجد نفسه منقادا الى اجراء مقارنات بين الشرق والغرب، اين قضى سنين من عمره كان يقارن بين مجتمعين وتاريخين، مجتمعات الثوره العلميه والفكريه والسياسيه، ثورات تحرك شعوبها الى الامام الى مواقع العرش، وقد تعلقت هممهم بنيله
ومجتمعات أشباه الثورات أو بالأحرى الانقلابات الحمراء والبيضاء، مجتمعات الشعارات الكاذبة يطلقها ثوار المجالس لترمى رمادا في العيون. لقد خلصنا البلاد من الظلم والاستبداد وحررناها من المحتل الغاشم وضع. شكرا. إذا يمكن إجمال قضية إذا المكان في قضية الوطن لأن مجالين مهمان في قضايا فرعية صغرى وهي الحنين إلى الوطن. لاحظنا عندما نفسا إلى هذا الحنين إلى هذا الوطن، إلى حب هذا الوطن، إلى الفعل في هذا الوطن. ثم مسألة ثانية أن هذه الأرض ليست إذا هي أرض المعطاء. ثم القضية الثالثة هؤلاء الذين يستغلون ثروات الأرض والفلاحية وغيرها أو النفطية لماذا هم لن يستولون عليها؟ ثم قضية إفساد الأرض وتلويثها. اليوم أصبحت هذه القضية محورية خاصة بالمياه المستعملة وتلك الأشياء المشاكل التي تصبح مثل ما قالت كاتبتنا حشاكل سرطانات لأن تهلك الإنسان. ثم قضية مهمة، هل التفوق يعني لأن الغرب موجود في أوروبا يعني في إطار مكان معين ونحن هنا في مكان هنا مكتوب علينا التخلف والسخرية من القدر ومن الفعل. ثم القضية الثانية لما أذكر القضية الأولى هي قضية الإنسان مفردا، قضية المكان مجال المكان، ثم علاقة الإنسان بالإنسان. هذه يعني في القصة عندما تقرأ تلاحظ أن كاتبتنا يعني هذه أخذت حيزا كبيرا في قصتها. هي نظرت هذه العلاقات بين الناس ورأيت أنا أنها علاقات فيها يحكمها منطق الاتصال ومنطق الانفصال. ثمة منطق اتصالي في الأول ثم يتحول إلى انفصال. إذا اتصال حوراء بوعاء ثم انفصالهما، اتصال لورا بيزن وثم انفصالهما. إذا هو مبدأ متحول. هذه العلاقات التبادلية الآن نربط مع كلمة الشتات وهي شتات العلاقات الأسرية. يعني كلمة الشتات عندما بحثت عنها وجدت أن لها يعني تعريف اصطلاحي وتعريف لغوي. أما التعريف اللغوي فهو يعرفنا بالتفرق ولم يحدد هل هذا التفرق في العائلة أم غيره، ولكن يعني تشتت القوم أي تفرق. في حين الاصطلاح السوسيولوجي إذن في ميدان السوسيولوجيا يتحدث عن شتات مجموعات بشرية من مكان ما إلى مكان، وأول يعني من عرف هذا الشتات على مدار تاريخهم اليهود الذين شتتهم الحاكم الروماني وغيره. ثم وصلنا إلى الشتات الفلسطيني وهي قضية الآن قضية مهمة جدا، وهو اختلاف محوري بين مفهوم النازح والهجرة والشتات. تحديد صفحة عدد 2. إذا الشتات الأسرة هذه قضية مهمة وجديدة لنفسها. أي مرارة تكون قد جعلتها تنسل ذات القباء المظلم وتخاطر رأسيهما الصغيرين المنتشرين في ذراعيها. بدأت برأسه ثم تنام رأسها، استقر على وسادتين، خططت لوضع وسادتين من بداية الليل. كانت تعلم أنها ستنسل هروبا من ضعفها أمام الدموع والتوسلات الفريدة أن تبقى. كانت بالنسبة إليهما الأم والأب. إذا كان أبو يشرق ويغرب بحثا عن لقمة عشرت وأبواب أوصلت قبل أن تطرق، وظلم طال الهواء في السماء. الوجع طوق أيام العمر وكان الشتات. كذلك كان إذا رأيت أن يكون هناك هذه القضايا تطرح في إطار جداولة وهي العلاقات الأسرية، العلاقات الاجتماعية. واختارت لكم
قضية موجودة وهي قضية العنوسة وحدثت. هذه القضايا ربما تبدو فرعية جزئية، يعني موجودة في نطاق السير العادي للقص، ولكنها عندما تستحضرها الكاتبة فذلك يدل على أهميتها. صحيح أنها لم تتوسع فيها، ذكرتها، ولكن الشتات هو الذي يلمها ويجملها. صفحة 19 نسيت مسعود، بل هي شخصية حقيقية. شخصية حقيقية. لقد نلنا جزاءهن انها مسعوده حقا، تلك العانس التي كانت تسكن بيتا مزريا داخل غابه الزيتون، قد افنت العمر في تربيه الدجاج والنعاج والابقار العجاف ولبس القدر من الملابس وكنز المال وصد الرجال. انتقمت ولقدتهن درسا فما عاد يسمع لهن صوتهم وهن يجتزن غابة الزيتون. هذه القضية غير متوسع فيها. كذلك ثمة قضية أخرى وهي قضية الحب المنطوي من طرف واحد. يعني من المعروف في المجتمعات العربية أن الحب يكون من طرف الجانب الأول والجانب الثاني. لست أدري ما توضح عن الجانب الأول والثاني، ولكن في العادة هذا هو الأمر. في حين أن في القصة نجد أن الحب قد يكون من الطرف الذي يبدو ضعيفا على مستوى العلاقات الاجتماعية. إذا أن تحب المرأة وتعلن عن ذلك صراحة فهذا إذا من الأشياء التي غير معروفة في المجتمعات خاصة الشرقية. سأمر تباعا على القضايا دون. ثم كذلك أن الحب الصادق العفيف قد يتعارض مع الالتزام الفكري. يعني عندما يكون الإنسان حامل الالتزام الفكري وأنه قد يتعارضان، وهذه القضية موجودة. ثم تحيز كبير من العلاقات سميتها أنا العلاقات الجامعية، وفيها يعني نسبة كبيرة من ذكر ما كان يحدث في الجامعة. ولا شك أن الكاتبة قد أشارت إلى ذلك، وهو حيز مهم للتذكير هذا الشباب الجديد بماذا كان يقع في الجامعة من سجال يعني فكري قد يتحول إلى عراق وخصومات. ولا شك ما تشاهدونه هذه الأيام على الفضائيات هو تواصل كان في الوقت السابق في فضاءات ضيقة يحكمها البوليس ويطوقها، اليوم أصبحت على الفضائيات. ذلك ما كان، ولكن الفرق بين الماضي والآن أن الحكم والسلطة قد تغيران عديد الأشياء في التناول. إذن سأستعرض هذه القضايا بسرعة وأشوقكم إلى مزيد الاطلاع على هذه القصة، لأن فعلا فيها تعدد للقضايا. أن الجامعة كانت هي المكان الأول للإعلام بالأخبار، أن لم تكن هناك أخبار يعني موثوق بها على الأقل إلا ما كان يوجد في الجامعة. ثمة كذلك خصومات فكرية وخصومات قد تتحول إلى خصومات جسدية. ثم ما شدني وأعجبني حقيقة وهذا النفس يعني عندما اخترت أن تكون حرة في فكرها الذي بدأت به أولا.
المسائل التنظيمية، يعني أنها كانت حرة الفكر ليست حرة الالتزام. فذكرت أن قضية مهمة، أن هؤلاء المناضلين الذين يناضلون ويسمعون الطلبة عديد الأشياء قد تحولوا إلى برياتقة السلطة، وهذا نشناه ونعرفه. يعني ثمة أشخاص من كانوا يعني أصواتهم جهورية في اجتماعات الطلبة ويحرضون، ثم أصبحوا وزراء بالفعل في السابقين. لا شك أن ثمة ألمحت إلى دور الجامعة ولديها موقف عقلاني من هذا الدور، خاصة العلاقات بين الطلبة، أنها يعني وازنت بين أمرين: الحاكم المستبد يقصي، والطلبة كذلك. هذا كلامها ليس كلامي، لأن كذلك يقصون بعضهم. إذن هذا التوازي لمحت إليه ونظرت إليه. ثم تعريج كذلك على قضية تحرير المرأة، ولا شك أن من يقرأ قصة فداء سيعرف أن تلك الطالبة قد ظلمت ظلما لأنها أحبت، وظلما لأنها أخلصت في حبها وخدعت لقاء ذلك. ثم أجواء الجامعة، الناس الذين يذهبون إلى الجامعة لا يشاهدون أي مظهر من المظاهر التي كانت موجودة في الثمانينات والتسعينات، خاصة من أنك عندما تنزل، بمجرد أن تنزل إلى المكان في الجامعة تجد نفسك مراقب، يعني محمي درجة الحماية أكثر من المعقول. يعني تجد شتى أنواع التشكيلات البوليسية، شتى أنواع التشكيلات من الحرس لحمايتك بطبيعة الحال. هذا المقصود، هذا المعروف، أنهم يريدون أن يحموك، ولكن في النهاية هي مراقبة البوليس. إن تجاوزوا الخط بطبيعة الحال تصبح اعتقالات. من عاش في الثمانينات والتسعينات يعرف يعني كيف أن الطلبة عندما ينامون تحت وقع الخوف لأنهم قد يقتحمون عليهم. ثمة قضايا أخرى لا شك أنني أتوقف هنا عن ذكرها، ولكن ما يجب الوقوف عنها أن هذه القضايا هي موجودة بصفة جزئية لم تتوسع فيها، لأنها ذكرتها كلها ولملمت شتاتها كي تدل على أن تخلف الأوطان، وهذا الذي أعتقده وأنا عدت إليه من أول، هل هو بفعل أننا موجودون في هذا المكان؟ هل لأن الإنسان هو المتخلف؟ أم لأن العلاقات المتشنجة وغير المتواصلة بين الناس هي التي جعلت هذا التخلف يصبح حتميا؟ أنا أجل وصديقي فتحي ذهب إلى الشتات، شتت الموضوعات بحيث كان الروائية أرادت أن تكتب في كل هذه الموضوعات. أن روائية أفلحت كذا من وجهة نظري من قراءتي أن كان عندها موضوع واحد تعالجه، كل ما عدا هو رواسب تصب في هذا الموضوع. من زاويتي هي عالجة الاستبداد، فضحت الاستبداد، ورت كل عورات الاستبداد، كشفتها، عرضتها، فضحته إلى أبعد مدى. كل هذه القضايا هذه كانت تبين أنه الشخصيات الذين يتعرضوا للاستبداد ويتعرضوا للقمع هم يحملون فكرا نيرا، هم يحملون قلوبا طيبة، هم يحملون أنفسا بهية، ولكن هذا الكل لم يشفع لهم أن يتعرضوا للاستبداد وتسلط عليهم كل أنواع الاستبداد. وبالتالي أنا أعتبر أن الأستاذة وجهة نظري طبعا أن كان موضوعها رغم عنوان الشتات كان موضوعها موحد، هو تفضيح الاستبداد إلى أبعد مدى ممكن. حاولنا أن نعرفكم بما دار في هذه القصة لنا وأن تلامسها. يمكن أنكم تناقشون الكاتبة هي موجودة أمامكم، من له كذلك رؤية أخرى يراها له ذلك، ومن أراد أن يلقي